السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي الحبيبات الغاليات، حياكم الله جميعا في كل مكان. أول شيء، قبل ما نبدأ إن شاء الله تعالى، أريد أن أشكركن جزيل الشكر على كلمات الحب وعلى رسائل الود وعلى سبحان الله كلمات والله تدمع لها العين حقيقة، فرحا وسعادة كل ما قرأت كلمات حب وكلمة شكر. فالله يجزيكم كل خير والحمد لله. نسأل الله سبحانه وتعالى يوفقني ويوفقكم على أننا نساعدوا بعضنا في الخير ونتعاونوا في الخير إن شاء الله تعالى وننشره ما أمكن. اليوم إن شاء الله غادي نتكلموا على العلاج ديال الجهاز التنفسي. احنا عارفين بأن الله المستعان التلوثات اللي كنعيشوها في هذا الوقت هذه، إضافة للفيروسات المنتشرة ابتداء من كورونا، وضيفي لها كل هذا الشيء أثر واحد التأثير بالغ على الجهاز التنفسي. عاد مسألة اللقاحات اللي كانت مؤخرا وهذا، فكلها أثرت على الجهاز التنفسي، الأطفال، النساء، الرجال، الشيوخ، الله المستعان. هاد العوامل كلها إضافة للناس اللي عندهم حساسية. هاد العلاج اللي غادي نعطيه إن شاء الله تعالى كما قلت لكم هو متوفر في كل بيت، فقط محتاج واحد شوية تفاني والاهتمام من المرأة في البيت ديالها، وغادي يكون متوفر لها ولوليداتها وللزوج كذلك، وهو عن تجربة شخصية. هاد العلاج هو طبيعي 100%، وكما قلت لكم متوفر في كل بيت. فعندنا أول شيء عندنا الحلبة، بذور الحلبة. اخوات اللي هما نحاول نحط صوره باش حتى اللي عندها شي اسم اخر من غير الحلبة تعرف علاش كنتكلم. اما كنظن بالنسبه لنا المغرب والجزائر عندنا تقريبا نفس المصطلحات، لكن اللي من الاخوات من مصر او العراق ولا كاين اخوات بزاف كيشوفونا من دول اخرى، فما عرفتش شنو الحلبة بالنسبه لي شنو الاسم ديالها. لكن ان شاء الله يتساعدوا الاخوات في التعاليق ووحده تعرف الاخرى ان شاء الله تعالى. اذا عندنا الحلبة وعندنا العسل الحر، وعندنا البيض يكون بلدي. ردوا البال هذه المسألة هذه، لأن البيض البلدي مسألة مهمة، ردوا لها البال. عندنا الحلبة، غادي تاخدي البذور ديال الحلبة، تنقيهم، تغسليهم كيف ما عرفتي، تجفيهم وتنشفيهم مزيان، وتاخدي المح ديال البيض البلدي، ماشي البيضة كاملة، غير الصفار ديالها، الصفار ديال البيض البلدي. تاخدي شوفي الكميه ماشي مهمه باش ما يبقاوش الاخوات يسالوا الكميه شحال من البيضه، شحال ديال الحلبه، شحال. عينك ميزانك، شوفي انت القدر اللي تقدري تخدمي به، وملي تعاودي تاني يتسالى تعاودي تجديه. في حاله كان عندك شحال من مريض مثلا في البيت، او كاينين النساء اللي وليداتهم صغار، انا الله المستعان اللي ولينا كنلاحظوا ان وليدات صغار مخنوقين، التنفس ديالهم كيتنفس كتحسي بالصدر ديالو، الله المستعان. وليدات صغيورين مستعملين أدوية خطيرة للجهاز التنفسي. فهذه راها إن شاء الله تعالى ممتازة، وغادي تصفي لكم الجهاز التنفسي. في الأيام الأولى غادي تحسي بأنها كتنقي لك، غادي تكون عملية ديال التنقية، والتنقية غادي يكون فيها إخراج لهذوك الرواسب كلها اللي مترسبة عندك تما في الجهاز التنفسي. فراه فترة أنا باش نوضح لكم هذا العلاج راه كنت استعملته للزوج ديالي، كان عنده حساسيه من حساسيه البحر، وكنا حنا في مدينه ساكنين في مدينه ساحليه كاين البحر، فما كانش كينعس الليل نهائيا ما ينعسش الليل. النهار كامل هو محن، لكن الليل كان كيتوقف تماما على التنفس. لكن سبحان الله كان اخر شيء استعمله وكنت قديت ليه هو هذا العلاج اللي غنعطيكم اليوم. هذاك الشيء كتشوفوني كنتكلم عليه بثقه تامه، ثقه تامه. علاش ثقه تامه؟ لاني استعملته الزوج وشفت النتائج ديالو، والان ما شاء الله والله لا يكاد يكح. حتى داك الزكام اللي كيصيبنا حنا عادي هو مبقاش كيجي، لكن تبع وكنت مجرد تسالى لي الكميه كنعاود نجدد ليه كميه جديده، والحمد لله وصلنا لانه تعالج 100%، وحتى ان الجهاز التنفسي ولات عنده واحد المناعه عاليه على حنا العاديين ما كانش عندنا المشكل هذا. لذلك ركزوا معايا مزيان.
كما قلت لكم غادي ناخذوا الحلبه، غادي ناخذوا العسل الحر، وغادي ناخذوا البيض البلدي. من بعد ما كنغسلوا الحلبه وكنشفوها بطبيعه الحال كنسرحوها في واحد سميتو، نسكبوا عليها ولا كنخويو عليها هذاك المح ديال البيض البلدي. كما قلت لك الكميه عين كميزانك. لكن شنو اللي كيهمنا حنا هو انك فاش بديت كنستعملوا بحال كنكسكسو، كتبداي تحاولي ما امكن ان هذاك البيض البلدي تلبس لكل حبه من هذيك الحبات ديال الحلبه. بحال كتكسكسي حتى كيتلبس جميع حبات الحلبه بهذاك البيض البلدي. كيكون عندك واحد الزيف، حنا كنقولوا في المغاربه الزيف ديال حياتي، كيكون عندك واحد الزيف ابيض نقي وكتفرشيه في بلاطو ولا في شي صحن ولا هذا، كتفرشي عليه وكتنشري عليه هذاك الحلبه بواحد يعني نشر هكا، كتنشريها وكتغطي عليها وكتخليها تنشف في واحد في الظل ماشي في الشمس بطبيعه الحال. فكتخليها حتى كتنشف واحد النهار هكذا ولا يومين، كتعرفيها نشفات كتجي كتعري عليها وكطحنيها. اللي كيدقوا في المهرز راه مزيان، اللي كطحن في الطحانه الكهربائيه راه طحنها. المهم انها كترجع لينا مطحونه. فاش كنطحنوها كنولي كياخذ منها معلقه صغيره مزوجه مع العسل الحر يوميا الصباح على الريق، يوميا الصباح على الريق. ما غاديش نقول لكم مجربه، ما غاديش نشكرها لكم، لكن انا متاكده النتائج ديالها. وحاولوا انها تكون دائما عندكم في البيت، خصوصا الناس اللي يعانيوا من الربو وديك الضيقه الكحه وداك السعال اللي ما كيوقفش وانك يحس دائما الصدر ديالو ثقيل عليه. راه سبحان الله راه مده اسبوع اسبوعين 3 اسابيع كتبدي تحس سبحان الله كيبدا يحس بالفرق. وكما قلت لكم انا راه الزوج ديالي سبحان الله يعني تعالج بها، لانه هو سبحان الله كان عنده واحد المساله ما كيبغيش الطبيب نهائيا، الدواء ديال الطبيب وهذا، فما يمكنش ليك تقول لي لا دولي برا ما كيبغيش ياخذها، يعني حتى داك غي ديال حريق الراس ما كيبغيش ياخذه. وسبحان الله يعني هذا العلاج كان عطى واحد النتيجه فعاله جدا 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 سبحان الله العظيم في انه تخلص من الحساسيه نهائيا. كنترجم الله سبحانه وتعالى يرحم السيده اللي كانت عطاتها لي، الله يرحمها يا ربي ويغفر لها ويتجاوز علينا وعليها يا رب. طيب قلنا غادي تبدار ياخذوا ولا تاخذوا معلقه على الريق كل نهار الصباح. كناخذوا معلقه من هذاك المطحون ديال الحلبه اللي مع المح ديال البيض البلدي اللي خدمنا عليه بالطريقه اللي وريتكم، كنمزجوه مع العسل الحر وكيبدا ياخذوا على الريق. هذا هو العلاج. حاجه وحده كنت انا ضفت ليه هو عرقسوس، كان كيهدئ ديك الكحه، لان كنت قلت لكم بانه كيجي الليل ما كانش كينعس بصفه نهائيه، كيجي الليل فالله المستعان. يعني احنا بروسنا كنكونوا اللي كان عندي ولا هاد ما كنقدروش نعسوا بديك الحاله اللي كيبات فيها. فكنت كنهدئ هاد المساله هادي. انا كنت كنقاد لي كاس ديال عرقسوس، كتخوي عليه الماء طيب عرقسوس، كنجيبو كندقو واحد شويه حتى كيتسلق، وكنخوي عليه الماء طيب وكنعطي ليه، فكان كيهدئ ليه هذاك فاستمر على هادو، على الحلبه مع البيض البلدي مع العسل الحر كل صباح على الريق. وبالليل ملي كيجي ينعس كنت كنعطيه هذاك الكاس ديال العرقسوس، كان كيشربو عاد كينعس. فسبحان الله يعني بدا كيهدئ عنده هذاك الحاله اللي كانت عنده. كما قلت لكم كانت صعيبه وبزاف، يعني صعيبه واحد درجه كبيره. الحمد لله انه تخلص منها. هذه المساله ديال العرقسوس فهو حتى هو كيخلص كيصفي الجهاز التنفسي وكيساعد وكيهدئ حتى الاعصاب. بالنسبه للانسان اللي كيبغي ينعس ديك الكحه اللي كتكون كثيره كيخففها. لكن كما قلت لكم العلاج الاساسي كنتكلم عليه هو بذور الحلبه، العسل الحر، البيض البلدي. هاد المسائل ملي كنسمعوا الاخوات هاد الشيء فدخلوا وقري على بذور الحلبه والفوائد ديالها على الجهاز التنفسي، كيفاش انها قادره تكسر هذاك البلغوم مهما كان جاف، مهما كان مترسب ومتيبس في سميتو في الشعب الهوائيه. كذلك بالنسبه للعسل الحر فوائد ديالو، كذلك البيض البلدي، المح ديال البيض البلدي فراه عندهم فوائد. فحاولوا حتى نتوما
تفيدوا نفوسكم، تزيدوا تعرفوا هاد العناصر اللي دوينا عليهم شحال مفيدة وعلميا، والأبحاث اللي كاينة عليها. فكنسأل الله سبحانه وتعالى يوفقكم. كنستسمح على التأخير، الله المستعان، لكن كنظن بأنكم عارفين بأني عندي واحد الظروف صحية كنمر بها هاد الأيام. كنترجم الله سبحانه وتعالى تعذروني. وكما قلت لكم بإذن الله هذا الأسبوع راه غادي نبداو بإذن الله شرح الكتب اللي كنا بدينا، اللي هو شرح كتاب التبيان، راه كنا بادينه وما كملناش. إن شاء الله تعالى غنبداو نحاولوا ما أمكن أننا نواصلوا داك الخير. كل أسبوع نحطوا حصة، فحاولوا تهتموا بهذه الكتب، حاولوا تهتموا. حفظ القرآن من أشرف الغايات اللي ممكن نوصلوا لها، لكن احنا محتاجين لطلب العلم. كذلك غادي نواصلوا ان شاء الله تعالى دروس العقيدة اللي غادي نتكلموا فيهم على الإيمان باليوم الآخر، وغادي نتكلموا على الدار الآخرة وعلى السفر ديالنا. يعني كلنا حنا في هذه الحياة، ولكن راه واحد النهار غادي ننتقلوا جميعا، حتى واحد فينا ما غادي يبقى في الدنيا خالد فيها، لا. فهذيك المرحلة إن شاء الله غادي نبداو نتكلموا عليها شوية بشوية، ما غاديش يكون كتير. حتى كتاب التبيان ما بقيتش غادي نبقى نشرح مثلا ساعة ونص أو لا ساعة اللي كيف كنت كندير قبل. نحاولوا ما أمكن أن ناخذ شوية بشوية، لكن المهم هو أننا ناخذ قليل ومداوم ولا كتير ومقطوع. ماشي كتير ومقطوع، كتير وما كتشوفوش، ما كتطلعوش عليه. ممكن تشوفي ربع ساعة ثلث ساعة، لكن الدرس ما غاديش تكملي. لهذا غادي نحاول ما أمكن أني نجزأ قد اللي قدرت عليه، ونواصلوا بإذن الله كذلك. غادي نحاول إن شاء الله تعالى نضم مع المشرفات، وغادي نحطوا البرنامج اليومي اللي غادي يكون على القناة. هاد الأيام بالنسبة للمباشر فمازال ما نقدرش نقدموا دروس مباشرة، لكن تسجيلات إن شاء الله تعالى غادي تكون على القناة إن شاء الله يا ربي بانتظام على قدر الاستطاعة. الوقت اللي ما يتيسرش ليا فكنترجم الله سبحانه وتعالى انكم تسامحوني وتعذروا ليا، تلقاو ليا العذر. الله يجزيكم كل خير. نسأل الله سبحانه وتعالى يشفي كل مريض مسلم يا رب العالمين. الله يشفيكم ويعافيكم ويشفي لكم وليداتكم ويعافيهم من كل سقم من كل مرض. لكن احنا حقيقة في هذا الوقت اللي كتروا فيها تجارب، كتروا فيها الأدوية، كتروا فيها ولا سباق على الأدوية، الشركة مع الشركة، كذلك الفيروسات، كذلك التلوثات، يعني مسائل كثيرة. فإحنا محتاجين أننا يكون عندنا علاجات طبيعية 100% كنخدموا عليها في البيوت ديالنا. كذلك نحاولوا نثقفوا نفوسنا بالنسبة للتغذية العلاجية. مسائل كثيرة إن شاء الله تعالى تقدر تساعدنا باش ما نبقوش غير في واحد الاتجاه 100%. مزيان. الطبيب راهم احنا عارفين بأن الحمد لله سبب من الأسباب اللي وضحها لنا الله سبحانه وتعالى للتشافي مع الطب، لكن نحاولوا نساعدوا بوسائل أخرى اللي تكون هي كما قلت لكم طبيعية 100%، وما عندها حتى شي آثار جانبية أنها تكون مضرة من شي ناحية واحدة أخرى. نترجم الله سبحانه وتعالى أن يكون هذا العلاج بإذن الله شافي لجميع الناس اللي كيعانيوا الأمراض على حساب على الرئة والجهاز التنفسي ككل. إن شاء الله يا ربي يلقاو فيه العلاج والراحة إن شاء الله تعالى اللي كيقلبوا عليها. وما تنسوش أنكم تدعيوا مع أخوتكم المسلمين المرضى في كل مكان، في كل مكان. فاش تدعي لشي حد دعي لجميع المسلمين، ما تنسيش أنك تدعي لكل مريض مسلم، لكل مريض مسلم ما كيعلم بالآلام ديالو إلا الله سبحانه وتعالى اللي مطلع عليه. طيب حبيباتي، أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.